واخيرا وصلتني شنطه الظهر من شركة لولكس. خلونا نفتحها ونشوفها بشكل سريع. اول حاجة خلونا نفتح الكرتون. الشنطة وصلتني بهذا التغليف. خلونا نفتح الكيسة ونطلع الشنطة من جوا. نقول بسم الله. الشنطة زي ما تشوفوها قدامكم شكلها صراحة جميل، مميز، فخم جدا. في شعار الشركة هنا زي ما تلاحظوا قدامكم. الشنطة مصنوعة بالكامل من الجلد. اللي عجبني بالشنطة صراحة تصميمها والجودة والجيوب اللي موجودة فيها، بحيث اني انا مع عدتي واغراضي استفيد منها بشكل جدا كبير. كم جيب في الشنطة هذه؟ هنا واحد، وهذا الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع، وهذا الخامس، وهذا السادس، وهذا السابع، وهذا الثامن، وهذا التاسع. الشنطة من الداخل واسعة بشكل كبير، راح اقدر احط العدسات اللي عندي بكل اريحية، وراح تكون مقسمة بشكل كامل للعدسات والاكسسوارات والكاميرات وغيرها. اكسسوارات اضافية اقدر اخليها في المكان هذا، وهنا السحاب اقدر اضيف فيه بعض الاكسسوارات. الجيب الخارجي اللي بالظهر اقدر احط فيه لابتوب الى 16 انش تقريبا. عندي هذه الشنطة فيها الهاردسكات وغيرها، راح اقدر احطها في المكان هذا، وعندي بعض الكيابل راح اقدر اخليها هنا، وحتى جوالاتك راح يكون لها مكان خاص في المكان هذا. شنطة لولكس تتوفر بأكثر من لون مختلف، أعطوني رأيكم فيها.